ازيكم يا شباب، النهاردة نحل مع بعض موديل exam 1. Choose the correct answer. Number 1. In which of the following parts of the human digestive system does the process that illustrated in the opposite diagram occur? البروسيس اللي في الopposite diagram انه كان بروتين وبقى X Y Z L ومتفرقين عن بعض، يعني دول مونومرز امينو اسيد. البروتين لما يبقى مونومرز ده كده في السمول انتستين في البورت اللي هو ديودينم، فهنا الديودينم جاي مع الستومك والاسوفيجس، ودي اللي هو ماوث وستومك اند ديودينم. البروتين لو مشينا معاه كده في الستومك حصل انه جه عليه بيبسين انزيم وبقى بولي بيبتايد، وبعدين في السمول انتستين بعد التريبسين انزيم في الاخر خالص لما في البيبتيديز انزيم يحول البولي بيبتايد ده لمونومرز، فعشان كده اخترنا الديودينم. هيبقى ديودينم وايه؟ ديودينم وستومك، عشان مش بيحصل دايجيشن للبروتين في الاسوفيجس ولا في الماوث. Question number 2. Which of the following living organisms can use the phosphoglyceraldehyde in the cellular respiration? Green algae ولا yeast fungus ولا human؟ طيب هو كده جايب 3 organisms، 2 منهم ممكن يعملوا aerobic respiration و anaerobic respiration، او الهيومن يعني ممكن يعمل aerobic respiration و anaerobic respiration، واليست fungus بيعمل anaerobic respiration بس. الاتنين في الايروبيك والانيروبيك بيعملوا جلايكوليسيس عادي لغاية ما يوصلوا للبيروفيك اسيد، وبعد كده ندخل كريبس سايكل او الكترون ترانسبورت تشين، او نعمل ريدكشن للبيروفيك اسيد ونعمل انيروبيك ريسبيريشن في اليست. فده ملوش اي علاقة بالفوسفوجليسرالدهايد، كده الفوسفوجليسرالدهايد داخل في الجلايكوليسيس لغاية الستيب اللي هي قبل البيروفيك اسيد. الفوسفوجليسرالدهايد بيتحول للبيروفيك اسيد، فالاتنين يوز الفوسفوجليسرالدهايد in the cellular respiration. فانا شايفة ان السؤال ده كده فيه حاجة غلط. لو في مثلا تيتشر تاني شايف ان هو مظبوط ممكن يحله، مش مشكلة. بس الفرق هنا انه جايب الهيومن ممكن تعمل aerobic و anaerobic respiration، واليست فانجس ما تعمل anaerobic respiration بس. Question number 3. Which of the following can be used as a drug to prevent the formation of blood clots in some patients؟ طبعا drug هنا يعني medicine، وبيدوهم هيبارين اللي هو زي دواء السيولة، اللي هو الهيبارين أصلا secreted by the liver to prevent the conversion of prothrombin into thrombin، اللي هو الثرومبين ده هيجي يعمل activation للفبرينوجين into fibrin، فكده مش هيحصل blood clotting. Question number 4. The opposite graph illustrates the concentration of elements X, Y, and Z in the cells of the plant and in a soil solution. Which of the following elements do the rates of respiration during their absorption increase؟ طيب عندنا الكولوم الأورنج ده plant cell، والكولوم البلو ده السويل، ودي الاليمنتس اللي موجودة في البلانت سيل والسويل. وبيقول انه ده الكونسنتريشن بتاع الاليمنتس، وايه الاليمنتس اللي بتأثر على الريت اوف respiration during its absorption. طيب احنا اتفقنا انه الريسبيريشن الحاجة بتعمل ريسبيريشن عشان تاخد اكسجين يديها انرجي، الانرجي دي في البلانت هيعمل بيها ايه؟ هيعمل active transport. هو ده السؤال، فمين فيهم هيعمل active transport؟ زي ده موجود في السويل element، موجود في السويل بس، يعني البلانت مش محتاجه. واي موجود في البلانت اكتر من السويل، واكس موجود في البلانت اقل من السويل، فهيدخل في اكس هيدخل عادي بالديفيوجن من هاي كونسنتريشن في السويل تو لو كونسنتريشن في البلانت. واي هيدخل بالاكتيف ترانسبورت من لو كونسنتريشن في السويل تو هاي كونسنتريشن في البلانت، يعني الانسر هتبقى واي.
Question number 5. The leaf of cotton plant contains all the following tissues except. الليف ما فيهاش كامبيوم. الكامبيوم ده موجود between الزايلم والفلويم في كل البورتس بتاعة البلانت ما عدا الليف. ودي يعني السؤال مش عليكم قوي يعني، بس هو انت ممكن تعرف ان الليف كان فيها ميزوفيل تيشو وفيها زايلم وفيها فلويم، واحنا ما درسناش ان فيها كامبيوم، يعني ده على قد تعليمك في تانية ثانوي، درسناه في ال TS of the stem. مع انك لو دورت على النت يعني هتلاقي some leaves contain cambium. Question number 6. In the opposite figure, which of the following factors works on increasing the penetration rate of gas X from the alveolus to the blood vessel? طيب احنا تقريبا حلينا السؤال ده قبل كده، او اسئلة شبهه يعني في الليسون بتاع الالفيولاي وفي الاكيوميليشن اكزام برضو اللي ورا اليونت. increasing the thickness of alveolus wall. لا، الوول بتاع الالفيولاي لازم يكون thin عشان يعمل gas exchange. B. increasing the surface area of the alveoli. ايوه، وده اللي اصلا موجود في الالفيولاي، ان هي air sacs كتير مش air sac واحد بس، وباين قوي في الرسمة بتاعتها ان هي air sacs كتير كده، كور كتير جنب بعض. C. decreasing the concentration of gas X in the alveoli. لا، gas X ده داخل من جوه من بره لجوه، يعني ده الاكسجين، فما ينفعش اصلا نقلل الكونسنتريشن بتاعته. دي decreasing the respiration rate، ان الواحد يقلل respiration برضو، ده مش هيزود ال penetration بتاع الجاز X. هي الصح B. increasing the surface area of the alveoli. Question number 7. Which of the following values direct the blood route which contains the highest percentage of carboaminohemoglobin? carboaminohemoglobin يعني blood خد الكربون دايوكسيد من السيلز ورايح بيها ناحية اللنجز علشان يعمل جاز اكستشينج، فرايح ناحية اللنجز بإيه؟ pulmonary from the heart to the lungs، يبقى pulmonary artery، وهيرجع من pulmonary vein، يعني pulmonary artery carrying blood rich in carbon dioxide. مين بقى في دول اللي بيودي البلد من الهارت لللنجز؟ طبعا مش الميترال فالف، هو هيكون الميترال فالف في الناحية الليفت، فمش هو. هيكون الترايكاسبيد فالف اللي هو في الرايت سايد، والبلمونري فالفز عشان هو رايح في البلمونري ارتري وراجع في البلمونري فينز، فالترايكاسبيد فالف وبلمونري فالفز، لانه قال direct the blood route which contain the highest percentage of carbon dioxide. فما ترجعش تقول لي يا مستر ما هو رجع تاني في الميترال فالف بس ما كانش معاه كربون دايوكسيد. Question 8. The opposite figure illustrates the blood flow in the blood vessels. What does the part number 1 represent? Blood flow in the blood vessels. part number 1 هي واضح انه number 2 ده blood capillary، تمام، والجراف ماشي من 1 ل 2 في سهم كده، يعني من 1 رايح ل 2 ل 3، يبقى احنا كده لازم نكون ماشيين من artery blood capillaries وبعدين veins، لان ده اصلا الباث بتاع البلد من الهارت لل all the body tissues، بعدين يروح للفينز وبعدين يرجع للهارت تاني. نقول ايه كمان اللي اكد لنا انه نمبر 1 ده artery، انه البلاد بريشر اعلى حاجة هنا في 1، يعني قبل ال 120 او تقريبا 120 كده، ده البلاد بريشر اعلى حاجة في الارتري، وبعد كده يبدأ يقل شوية لما يوصل عند البلاد كابيلاريز، واقل حاجة في الفينز، يبقى بارت نمبر 1 ده artery. وانا قلت لكم ازاي احنا عرفنا انه هو artery.
Which of the following statements agree with the Krebs cycle? It's always related to glycolysis process forming pyruvic acid. It occurs inside the mitochondria. The biggest direct source to produce ATP molecules in the cell. Citric acid is an intermediate compound in it. اوكي، هو هنشوف انهي الأصح. is agrees with the Krebs cycle. Krebs cycle, it's always related to glycolysis process forming pyruvic acid. هي بتحصل بعد الجلايكوليسيس بس مش دايما. ممكن البيروفيك اسيد يكمل يعمل ريدكشن، مش اوكسيديشن، يعمل ريدكشن ويبقى انيروبيك ريسبيريشن. فهي مش always related to glycolysis. B, it occurs inside the mitochondria. هي ماشي بتحصل في الميتوكوندريا. The biggest direct source to produce ATP molecules. biggest direct source ممكن تكون لو بيتكلم على processes هتبقى electron transport chain. Citric acid is an intermediate compound in it. intermediate يعني على طول بيتغير من citric acid لحاجة تانية، فمش بنكتبه في السايكل. يعني الانترميديت كومباوندز مش مكتوبة اصلا في السايكل. في كومباوندز كتير مش مكتوبة في السايكل، دي انترميديت كومباوندز. فالسيتريك اسيد مش انترميديت كومباوند، ده كومباوند اساسي، واصلا هي اسمها citric acid cycle. فالاصح في دول ان هي B, it occurs inside the mitochondria. Question number 10. The gas exchange process between the air present inside the alveolus and the blood in the two lungs, it occurred by a phenomena. في الالفيولاي بيحصل diffusion phenomena عشان بيدخل من high concentration ل low concentration الأكسجين، والكربون دايوكسيد بيخرج برضو من high concentration to low concentration. Question number 11. Which of the following graphs represent the relation between the number of root hairs and the amount of absorbed air? ده question مباشر جدا. يعني as the number of root hair increase, the amount of absorbed air increase، يعني A. Question number 12. Which of the following blood components can the body make benefit from them through their different stages? Blood component البادي can benefit from them through their different stages: platelets, plasma protein, white blood cells and red blood cells. طيب هي دي information مش عليكم في الكتاب، بس هي red blood cells لما بتيجي تموت البادي مش بيسيبها كده تموت لوحدها، لا بيرجع ياخد البروتينز والحاجات اللي عليها تاني ويرجع يستخدمها من الأول. لكن الانفورميشن دي مش موجودة في الكتاب، او يمكن موجودة. هي الريد بلاد سيلز البادي كان reuse it بعد ما تموت وترجع تاني يعملها فورميشن من البون مارو، فبيستخدم الحاجات كلها اللي كانت فيها قبل ما يعمل لها كلها disintegration. Question number 13. When the pyruvic acid converted into lactic acid, NADH subjected to oxidation. الكوإنزيمز في البيروفيك في الانيروبيك ريسبيريشن بيحصل لهم oxidation، وفي الايروبيك ريسبيريشن بيحصل لهم reduction. Question number 14. Which of the following digestive organs may have dysfunction in a person? So the doctors advised him not to eat more food rich in fats. يعني في digestive organ في البرسن ما بقاش شغال، فالدكتور بيجي يقول له لا انت عندك مشكلة في الأورجن ده، فما ينفعش تاكل فاتس كتير. طبعا انت هنا لو كان قصادك الليفر كنت هتختار الليفر على طول عشان الجول بلادر،
فاحنا مش عندنا ليفر هنا، فهنختار الاورجن التاني اللي بيطلع انزيم بيعمل برضو digestion للفاتس، اللي هو البنكرياس. البنكرياس بيطلع لايبيز انزيم بيعمل digestion للفاتس، مش small intestine ولا esophagus ولا mouth ولا stomach. طيب question number 15. The following graph shows the results of measuring sucrose sugar concentration in 3 different tissues in the leaf of a dicot plant during 24 hours. Which of the following can be concluded from the graph؟ احنا عندنا السكروز concentration في الفلويم وفي الميزوفيل تيشو وفي الزايلم. ففي الفلويم اكتر حاجة، في الميزوفيل تيشو اقل شوية، وبعد كده الزايلم. الووتر موفز باي اسموزز من الزايلم تو الفلويم. هو الجراف هنا مش مبين ان الووتر موفز باي اسموزز، يعني مش بيتكلم اصلا على الووتر. B. Sucrose moves by active transport من الميزوفيل tissue to the leaves then to the phloem. ماشي. C. Sucrose moves in both direction in the phloem. In both direction in the phloem لا. Xylem tissue uses sucrose sugar as a source of energy. طيب واحدة واحدة بقى. الزايلم tissue مش بيوز السكروز sugar as a source of energy. هو اصلا مش محتاج energy يعني عشان يمشي الووتر بتمشي فيه اللي هما 3 forces اللي احنا قلناهم: transpiration, adhesion, cohesion force. الووتر moves by osmosis من الزايلم to الفلويم. هنا اصلا الجراف مفهوش الووتر، يعني مش بيتكلم على الووتر، هو بيقولك ايه من دول الجراف بيبينه. فاضلنا بي وسي. السكروز moves by active transport من الميزوفيل to the leaves ولا بيمشي in both direction in the phloem؟ يعني in both direction in the phloem يعني بيمشي من الفلويم للميزوفيل ومن الميزوفيل للفلويم. فهو السكروز بيمشي بالاكتيف ترانسبورت من الميزوفيل للليفز وبعدين للفلويم. ليه بقى؟ علشان هو اصلا بيكون اتعمل جلوكوز بعد الفوتوسينثيسيس، بيكون اتعمل جلوكوز. الجلوكوز ده بيتحول لسكروز، وبعد كده لما يروح للاماكن بتاعه الاستورج يتحول لستارش، بيتحول لسكروز وبروتينز وحاجات كده، ولما بيروح للاماكن بتاعه الاستورج بيتحول لستارش. فهو دلوقتي عندنا لو كونسنتريشن من الجلوكوز في الميزوفيل، يعني مش كل لو كونسنتريشن من السكروز، مش كل الجلوكوز اتحول لسكروز. فهيروح بقى للفلويم عشان الفلويم بعد كده ينقل النيوترينتس ويتحول بقى فيه بقية الجلوكوز لسكروز والبروتين، ويروح للأماكن بتاعة الستورج ويتحول لستارش. يبقى السكروز moves by active transport من الميزوفيل to the leaves then to the phloem. Question number 16. Chloroplast and mitochondria are similar in the presence of DNA molecule, presence of NAD, production of sugar molecules, glycolysis. طبعا C بتحصل في الكلوروبلاست بس، ودي بتحصل في الميتوكوندريا بس. فضلنا presence of DNA molecules و presence of NAD. الناد بلس موجود في الميتوكوندريا، فهنقول انه presence of DNA molecules. الميتوكوندريا والكلوروبلاست الاتنين موجود فيهم DNA molecule. Question number 17. The baby's milk contain lactose sugar. How can the baby make benefit from this sugar? A. Lactose metabolism leads to fast energy production. Lactose transfer through cell membrane to be absorbed fastly. Lactose contain more stored energy than milk protein. The breaking down of chemical bonds between the lactose molecules produce high rate of monosaccharides. طيب هي ال C lactose contain more stored energy than milk protein. هو هنا مش جايب سيرة البروتين أصلا، هو بيقولك إن الملك فيه لاكتوز، إزاي البيبي بيستفيد من اللاكتوز ده.
lactose transfer through cell membranes to be absorbed fastly. برضو ده مش الاستفادة اللي البيبي بيستفيدها من اللاكتوز على طول. هو البيبي عايز يعمل breaking down للكيميكال بونز اللي في اللاكتوز ويطلع مونوساكرايد يعمل لها digestion وياخد منها الانرجي. lactose metabolism leads to fast energy production. اللاكتوز ميتابوليزم لو هو قاصد الكاتابوليزم يبقى هنا leads to fast energy production. لكن مش صح يعني ان هو يجيب التو سنتنس دول مع بعض، لاكتوز ميتابوليزم وبريكنج داون، لانه يعني كان المفروض يبقى صريح ويكتب لاكتوز كاتابوليزم. مش شايفاها يعني ان هي حاجة فيها لفة بقى وسؤال كده يعني مش قوي يعني. question number 18 the opposite figure. In the opposite figure, which of the following blood vessels carry blood at high pressure؟ طيب احنا حافظين انه الارتريز هي اللي فيها الهاي بريشر، وعارفين انه from the heart to all the body cells هو ده الهاي بريشر ارتري اللي هو ايورتا. from the heart to the lungs ده برضو هاي بريشر، بس الايورتا هيكون فيه البريشر فيه اعلى من التاني، فهيكون هنختار الارتريز اللي هما from the heart يعني 1 و 4. الانسر هتكون B اللي هي 1 و 4. question number 19 the narrow diameter of the xylem tubes in plant stem causes A the inability of water transfer through xylem tubes. لا طبعا لان الووتر كده هيعدي في الزايلم tubes. B water and salts transfer by capillarity phenomena. ماشي النارو diameter بيخلي الزايلم vessel capillary tube. C the water and salts transfer by capillarity phenomena and adhesion. ما هو بالتالي لما يكون الزايلم capillary tube اللي هيحصل الادهيشن force between الwater molecules. دي lignin precipitation inside the xylem tubes cavity. هو في الزايلم lignin بس مش السبب بتاعه النارو diameter، فأنا شايفة ان C هي اللي صح مش B. المعاصر مجاوبها B تقريبا، بس انا شايفة ان هي C اللي صح لان الكابيلاريتي فينومينا هيجي بعدها على طول الادهيشن فورس، يعني سبب منها. question number 20 which of the following graphs express the strength of chambers muscles contraction in the human heart؟ وعندنا الجراف between blood pressure rate والheart chambers. between blood pressure rate والheart chambers. right atrium وبعدين right ventricle يعني right side كله وبعدين left atrium و left ventricle. blood pressure بيكون في الناحية في الرايت ventricle والleft ventricle طبعا أعلى حاجة لأن هما connected to the arteries، والarteries دول pumps the blood to all the body cells في الأيورتا و to lungs في البلمونري artery، فدول اللي هنختارهم أعلى حاجة. بعد كده الاتريوم هيكون البلاد بريشر فيه أقل حاجة لأنه بس بيودي البلاد لغاية الفنتركلز، فنشوف أنهي جراف اللي فيه البلاد بريشر أعلى حاجة هيكون في الفنتركل هيكون دي. طب ليه البلاد بريشر في الليفت فنتركل أعلى من الرايت فنتركل؟ علشان الليفت فنتركل pumps the blood to all the body cells والرايت فنتركل pumps the blood to lungs بس. question number 21 which of the following use sunlight in a direct way؟ production of ATP molecules, movement of chlorophyll molecule electron, water molecules splitting, NADPH2 molecule formation. طيب هو أول حاجة الكلوروفيل بياخد ده الفوتوسينثيسيس بروسيس. الكلوروفيل بياخد السانلايت والالكترونز بتاعته بتتحرك من energy level لانرجي ليفل تاني وبتحصل لها activation، وبعد كده ترجع تاني للانرجي ليفل بتاعها. فالانرجي اللي هي produced منها دي البوتنشال انرجي اللي هي produced بتطلع على شكل kinetic energy تروح تعمل splitting للwater molecule into hydrogen واكسجين، وجزء منها كمان بيروح يحول ال ADP ل ATP ويروح للدارك رياكشن. يعني احنا كده رتبناهم ان B اول حاجة وبعد كده C و A في نفس الوقت
وبعد كده الهيدروجين molecules اللي طلعت من splitting الwater carried by NADP للدارك رياكشن. يعني احنا كده رتبنا البروسيسز دي B C A D، فهتكون الدايركت واي هيكون B. Explain the presence of root hairs in bean plant despite of their continuous penetration in the soil. ده سؤال مباشر وإجابته موجودة في الدرس. إن root hairs secrete viscous substance help in the penetration of the soil and absorb the water easily و fix the plant to the soil. Question number 23. What is the least number of each molecule of NADH and FADH2 at which the number of ATP molecules resulted from them is equal؟ طيب هو احنا عارفين ان الناد H بيطلع 3 ATP molecules والفاد H بيطلع 2 ATP molecules بس. فهنقول انه 2 ناد H بيطلعوا 6 ATP molecules و 3 فاد H2 يطلعوا برضو 6 ATP molecules. فيبقى نختار 2 ناد H و 3 فاد H2 عشان يطلعوا نفس number of ATP molecules. Write the scientific term. An organ in the body through which oxygenated and deoxygenated blood enter inside it and the deoxygenated blood comes out from it. ده في ال digestive system هيكون ال liver takes the oxygenated blood من ال aorta و takes the deoxygenated blood through the hepatic portal vein من ال small intestine، وبعد كده ال deoxygenated blood يروح على ال hepatic vein. Question number 25. The superior vena cava carries completely digested substance. How far this statement is correct with explanation? This statement is wrong لأن احنا قلنا واحنا بنشرح الدايجيشن انه ممكن الفاتي acid مع الجليسرول combined again and enter through the villi ويمشوا بقى مع البلاد روت العادي لغاية ما يوصلوا للسوبيريور فينا كافا وبعدين يروحوا للهارت. The radioactive carbon has an important role in providing some vital processes inside the plant. Give two different examples. ممكن نحط radioactive carbons ده في ال dark reactions. في الجلوكوز يورينا الكربون دايوكسيد اللي خارج في ال dark reactions، وممكن كمان نحطه في ال sieve tubes يورينا ال ready made food substance وهي رايحة في all the plant parts. وده باين في الفيديو بتاع الفوتوسينثيسيس اللي انا حطاه عندي على الفيسبوك ان هو طالع ليه color، يعني هم شافوا الكالر ده ازاي حاطين radioactive element. اخر question اللي هو question number 27 ده كله ليه فيديو لوحده مشروح بالتفصيل. هحط لكم لينك الفيديو ده في ال description box.